الخوت دابا كيف تتشوفوا راه دخلوا الفليك، دخلوا الفليك، ولكن باقي مازال شي حاجة. المهم الفليك اللي باقيين في العشية الاخوان راه قليل. دابا هادو هما الفليك الاخوان اللي تيدخلوا ويجيبوا داك شوية ديال الحوت تيبيعوه هنايا، وبعض المرات تيمشيو لل marché. والفليك ديال الشعرة كاملين دابا تيعمروا، اللي ما خرجوش اليوم راه تيعمروا باش يخرجوا لغدا ان شاء الله. وراه الجو خايب، غيكون الجمعة ابتداء من الخميس في العشية يكون الجمعة الاخوان. السويقه ها هي. عبد جليل تحياتي، الله يحفظك عبد جليل العز الرخاله ياك، هاك الله يعطيك الصحة. يلا الله يحفظك ليا. الله 200 درهم، 200، 220، 230، 230، 230، 230، كله غريب 230، 240. الاخوان عطيتكم الاثمنه ديال الحوت باش تشوفوا تميزوا. دابا الحوت اليوم راه رخيص الاخوان، مرة الناس تبارك الله تيتقداو، الحوت تيتنقى والمليح والجودة. 120 راه plus، 130، 130، 130، 130. الاخوان شفتوا هاد الاثمنه ديال دابا، شفتوا هاد الاثمنه، وراه هذا هو الثمن اللي كاين، وحكموا نتوما وقولوا شنو كاين الاخوان. انا عقلتوا على الكلام ديالي اللي كنت قلت لكم، الا كانت الصويره الا كانت الجو مطول فيها زويون ويكون كل شيء تيصيد الحوت، راه دائما الحوت رخيص. ماشي باش تعرفوا، راه دابا كاع الفليك مصيدين على الحوت تيكون الحوت رخيص، 130 درهم ديال الحوت. وراه هادشي هو اللي كاين، اللي بغى شي حاجة يجي ليها مرحبا به. حنا الاخوان راه الحقيقة هي اللي كاينه صافي. رب الخوت ما تنساوش هذيك السيدة اللي بينا، هذاك السيد اللي بينا نمشي عنده. المهم السيدة والسيد بحال اللي بينا نمشي عندهم وليدات، عندهم وليدات مرض. اخواني اتصل بينا شي واحد يتقدى ليهم. حنا راه جمعنا لهم دابا شوية ديال الحوت ان شاء الله وشي حاجة اخرى، وبغينا اللي يتقدى لهم الزيت، السكر، اتاي، داكشي ديال الدار الاخوان. الله يجازيكم بالخير. السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير عليكم الاخوان. واحد الجولة، واحد الجولة الاخوان. السي عبد الكريم باقي هنا؟ السي عبد الكريم، احنا قلنا واش مشيتي؟ اش باقي تدير هنا مازال؟ ها انتم الاخوان راه ما كاين كاع اللي بيدي عنده مسكين هادشي. يلاه يبيع لي انا نشري عندك يلاه. يا خويا كون كاين من شي واحد اللي يستاهل نقولوا ليه هز، ما كاين اللي بغاها. الحمد لله الاخوان، الحمد لله كاين الخير. ديك السي عبد الكريم الله يسهل عليك اخويا. لا اخوان دابا حنا في السويقه، احنا الخوت في السويقه، عيشوا معنا هاد الاجواء الاخوان ونشوفوا شنو كاين. اثمنه غتكون مناسبة، والناس دابا بغات غير تفك اللي يشري ما كاين. الله يحفظك خويا، بارك الله فيك. الاخوان دائما عقلوا على كلامي، راه داكشي اللي تنقول هو اللي كاين. دابا دوك الناس اللي كانوا تيقولوا لنا غير تتهضر الصويره بلاد الجوع وداكشي، اجي اخويا برجليك، جي برجليك، حنا نخلصوا عليك transport واجي شوف بعينك واش الناس ها هما. كاين دابا اللي يسولكم في الحوت، ها انتم راه من الصباح الناس هكا، ها الخير ها هو كاين الحمد لله، واللي يشري راه ما كاينش. ها باش تعرفوا الله الخير، والله الله يخلي هذا الخير دائما كاين. انتم الاخوان العيالات حتى هما الشركات، ها يلاه كلشي كاين الحمد لله، كلشي عايش. حسن اخويا الكروفيت بشحال؟ 60 درهم الاخوان الكروفيت، شي حاجة نقية يلاه داخله. ها الروجي ها هو، ها المرينه، ها الصنور، بياسه. اسمحي لي انا موصل الاخوان، ها هما النقا شي حاجة زوينة ونقيه. حنا دائما تنصوروا لكم الجودة. يلاه اللي بغى يجي مرحبا بك. المتتبعين ديالك السي. مرحبا بك لاله، مرحبا بك، الله يحفظك. ياك بعدا تاخذ حط نقي. تبارك الله، تبارك الله. حنا ما نخليو الناس ياخذوا شي حاجة اللي ماشي هي هذه. الله يحفظك اختي، تحياتي لك صحورة. انتم الاخوان الحمد لله المتابعين جاوا للمرصاتي تقداو الحوت وتلقاو معاهم وتيسلموا علينا وتنسلموا عليهم. والله العظيم الاخوان الا تنكونوا فرحانين الحمد لله، تيشكرونا الناس والحمد لله، هذا من فضل الله سبحانه وتعالى. المهم الاخوان دابا الكروفيت راه ب 60 درهم، الجودة شي حاجة نقية الله داخله. اختي بخير الله يحفظك، مرحبا مرحبا لاله. الحمد لله الاخوان والله الا كاين الخير اليوم. شوفوا معنا الصمته تبارك الله، انتم مع الصمته ها هي. العشاق ديال السمك الاخوان، دائما كلوا الحوت الاخوان وتهلاو في رزقكم بالحوت، ما حد الحوت دابا رخيص. جو تقداو الحوت وديروا، عطوا للناس وعطوا للجيران واللي عنده ياكل واللي ما عندوش ياكل. ها انتم هادو الاخوان كل حاجة والثمن ديالها هي. انتم الاخوان دابا اللي بغى يتقدى يجي مرحبا به، راه كاين الخير. انتم راه كاين الخير الحمد لله، والناس كاملة تجي تتقدى، راه كاين اللي ما الثمن زوين والجودة شي حاجة نقية يلاه داخله. وراه غدا ان شاء الله وبعد غدا نهار الخميس جاي الريح، وراه غادي نلوح لكم الطقس اليوم وغادي تشوفوا. ودائما الاخوان اي حاجة يعني اي حاجة الاخوان زوينة وفيها النفع راه تنبغوا نبارطاجيوها معكم. انتم الخوت دابا الناس راه تتقدى الحوت، لانه دائما الاخوان الا كان الجو زويون، كان الجو زويون وقلت لكم راه بانه كاين الحوت، راه ممكن تجلسوا حتى لهاد الوقيته وتجوا تقداو الحوت. وبالاخص الا كان دابا الجو زويون ومطول راه تيكون الحوت رخيص، وفي هاد الوقيته راه تيكون شوية الثمن مزيان. المهم اللي كاين هو هذا، غير الناس الله يهديهم، راه تنقول له دائما انا بنادم باش ما كان دار ثمن زويون وباع على جوده راه مزيان. يلا الاخوان في امان الله، الله يسر لكم، الله يعاونكم، وتحياتي لكم جميعا، الله يحفظكم يا ربي. والباريخات الخوت راه دخلوا دابا الباريخات، الباريخات دخلوا تبارك الله، ال marché عامر بالحوت، غدا راه غادي يكون الحوت. واي واحد احتاج لشي حاجة يتصل بيا نوقف معاه. راه اليوم تبارك الله الاخوان اليوم راه داك الشيء ديال الناس اللي وقف لله، كل شيء هذا الشيء كنديروه لله. والمهم راه الناس اللي وقفنا معاهم وشراو الحوت راه غادي يشوفوا الفيديوهات. تحياتي للجميع، الله يسر الامور ديالكم يا ربي، امين. الله يحفظكم.